هذه المحادثة سنستمع إلى نقاش فكري عميق ومثير يدور بين فريقين من طلاب جامعة بيت النور حول موضوع التعليم في الجامعات العصرية والدينية. الفريق الأول سيبين مدار الدراسة في الجامعات العصرية ويستفصلون في التأثيرات السلبية التي قد تنجم عن تركيز هذه الجامعات على المواد الأكاديمية فقط دون الاهتمام بالقيم الروحي والأخلاقي. أما الفريق الثاني فسيبين منافع الدراسة في الجامعات العصرية مركزين على الدور الذي تلعبه هذه الجامعات. غالباً ما ترتكز الجامعات العصرية على مناهج الأكاديمية فقط، مما يؤدي إلى الغياب التأصيل الديني والروحي في حياة الطلاب. الجامعات الدينية تركز على تطوير الجانب الروحي والأخلاقي للطلاب، مما يساعدهم على الالتزام بالقيم الدينية والتعامل مع الحياة بمبادئ ثابتة وقيم جامعة. بسبب التركيز الكبير على النجاح الأكاديمي والتنافس يعاني الطلاب من ضغوط نفسية عالية قد تؤثر سلباً على صحتهم العقلية والجسدية. توازن الدراسة بين العلم والدين يساهم في التكوين الشخصية متكاملة قادرة على مواجهة تحديات الحياة بمفاهيم روحية وعقلية ناضجة. في بيئات تعليمية ترتكز على التخصصات التقنية والعملية قد يشعر الطلاب بالعزلة وعدم انتمائهم، مما يؤثر على العلاقات الاجتماعية والتعاون الجماعي. الجامعات الدينية تهتم بالتعليم الأخلاق الحميدة والمبادئ، مما يساهم في تخريج أفراد يتسمون بالتسامح والصدق والعدالة. قد تؤدي النظرة الأكاديمية الغربية في الجامعات العصرية إلى أضعاف الاتصال بالثقافة المحلية والهوية الدينية، مما يؤدي إلى تهميش التراث الديني. تفرز الجامعات الدينية بيئة تعليمية تحتفي بفهم أعمق آيات القرآن الكريم والسنة النبوية، مما يحفز علاقتهم بالإيمان ويزيد في تقواهم. الدراسة في الجامعة العصرية قد تدفع الطلاب إلى السعي وراء المال والشهرة فقط دون الاهتمام بالقيم الإنسانية في تطور مادي بعيد عن التوازن الأخلاقي. الجامعات الدينية تخرج طلاباً قادرين على تقديم خدمات اجتماعية وتوجيهات دينية وتساعد في تحسين الواقع وحل كل مشكلات المجتمع. تقتصر الكثير من المناهج في الجامعات العصرية على جوانب المادية والعقلية، مما يؤدي إلى تراجع بالقضايا الروحية التي هي جزء مهمة في حياة الإنسان. التعليم في بيئة دينية يساعد الطلاب على إيجاد الراحة النفسية والتوازن الداخلي من خلال تعزيز الروحانية والابتعاد عن التوترات الدنيوية. تظهر المقارنة بين الجامعات الدينية والعصرية اختلافاً واضحاً في منهجيتهما. الجامعات الدينية تركز على القيم الروحية والأخلاقية، مما يساعد في بناء شخصية متوازنة للطلاب، في حين تقدم العصرية الأكاديمية تعليماً متطوراً، ولكنها قد تغفل عن الجوانب الروحي والأخلاقي. إذا تكمل النظامان يمكن أن ينتجا تربية تعزز جميع جوانب الإنسان العقلية والروحية والأخلاقية. في النهاية الجمع بين تعليم الأكاديمية القوية والتوجيه الروحية يعزز توازن الطلاب ويساهم في بناء مجتمع على العلم والأخلاق.